سلام خوتي، j'espère que vous allez bien. Bah معاكم زكي جيم دي زاد. Bah اليوم رانا le cinquième jour تاع رمضان، رانا في النهار الخامس، وقت راه يفوت بالخف. Bah اليوم ال sujet تاعنا هو كيفاش تاكل باش تڨاردي la masse musculaire تاعك في رمضان. Mais قبل ما نبدا هاد ال sujet بغيت نعلق على هاد الحاجة. الفيديو اللي فاتت انا قلت بلي ما تقدش تطلع la masse musculaire في رمضان، mais دخل واحد في les commentaires قال لكم بلي خوتي ما ديروش على هذا، راه غيشكل عليكم، تقدر تزيد la masse musculaire في رمضان. Bon انا هذا ما غاديش ندير عليه، انا غادي نقول لكم غير حاجة. انا كي قلت ما تقدش تزيد في la masse musculaire كنت نهضر على بنادم الروتين تاعه باين. زعما exemple routine تاع واحد ينوض على 9 الصباح، يروح يقرا ولا يخدم، يجي مع الزوج هذيك يرقد شوية، يصلي صلاته، يعاود يروح يتريني على 6، خاطر يأذن 8 و10 المغرب، يأذن 8 و10، ثم يروح على 6 يتريني، يكمل هذيك 6:45، يدوش، تجي 7:15 تفوت منا، l'essentiel يأذن، يفطر، يروح يصلي التراويح، يعاود يجي للدار يريح شوية مع اهله، يضحك. هذا هو رمضان، تريح مع دارك وكاع، ترقد، تعاود تنوض على 3، تسحر، تعاود تروح تصلي الفجر. ايوا هي هذا هو الروتين اللي راني نهضر عليه. انا مانيش نهضر على واحد غير قاعد، خاطر كي تكون قاعد تقد تزيد في la masse في رمضان. هذا اللي قال لك تقد تزيد في la masse في رمضان، هذا الروتين تاعه كي داير؟ هذا tout simplement ال routine تاعه غير هو غير تاع العام، روتين غير تاع العام، شو ولا يقلب ما بين النهار والليل، يولي يرقد في النهار وينوض في الليل. Donc لا علاقة، انا ما كان دخلني فيه، بينه وبين مولاه، ربي هادي حاسبه ماشي انا. Mais لا علاقة بالعبادة في رمضان، c'est que هذا 11 شهر ما قدرتش. باين نسقسيك خويا، نتا 11 شهر تاع entraînement ما تقدش تخلي غير شهر واحد تعطي فيه حق، زعما تعبد فيه ربي وتشوف اهلك وتريح معاهم؟ خاطر رمضان قبل ما يكون شهر تاع باش تخمم لا تاع entraînement كاع، هو شهر تاع عباده، شهر تاع تريح مع اهلك، شهر فيه اجر كبير، تسي تربح، تسي دير حسنات، تصدق، ما باليش انا، تعرض صحابك الفطور، دير حاجة مليحة. هذا هو شهر تاع رمضان. رمضان عمره ما كان تاع entraînement تاع تقعد تخمم باش نزيد la masse musculaire غادي نطيح منه. في رمضان كاع الا بغيت تخمم على ال entraînement تخمم تقعد في ال maintien، غير قاعد بال niveau تاعك، la masse musculaire تاعك. يا سيدي تراك تخمم شهر وكاع، هادي غير 4 سيمانات، 4 سيمانات شحال تريني فيها؟ نقولو تريني ربع خطرات في السيمانة، تحلك 16 séances، 16 séances قادر تريكوبي، تقعد قاعد تبقى فيها ال niveau تاعك. L'essentiel ما نطولش عليكم، وكل واحد يدير اللي يبغي بينه وبين مولاه. L'essentiel باش تقعد قاعد ب la masse musculaire تاعك، شنو اللي دير؟ اللي قبل كي اذن المغرب عندك واحد shaker تاع بروتين، واحد shaker تاع بروتين لا واي، عندك shaker واحد وخمسة تمرات، تروح تشربهم، تروح تصلي المغرب، تروح تصلي في المغرب في الجامع باش تمشى شوية، مشى جي للدار، عندك تاكل normal، ماشي حاجة كبيرة، تاكل normal، عندك حريره، soupe فيها légumes فيها كلش، عندك une source de protéines تكون اسكالوب ولا thon ولا، وتزيد معاها source تاع carbs و légumes، سلاطه ولا والروز. بعد كي تروح تصلي التراويح تاعك، تروح تصلي التراويح تاعك. هذا هو ال problème تاع كاع les Algériens normalement، c'est que ياكلوا كلشي ضربه واحدة مع المغرب. بعدين بعد كي ما تقدش تاكل، تقعد تبان لك غير على حاجة خفيفة، شامية ولا هادو صوالح ماشي ملاح، زعما باش تقعد قادر ب la masse musculaire تاعك ماشي مليح، خاطر الشامية غادي تسمناك وهادوك الصوالح ماشي مليح. L'essentiel تروح تصلي التراويح، تعاود تجي تعاود تاكل normal، source تاع carb و source تاع بروتين، تاكل شوية اسكالوب ولا thon ولا، تزيد تعاود شوية روز وسلاطه. وما تنساش في رمضان ما تنساش الماء، حاجة كاع المهمة في رمضان هي الماء. وكي قلت انا ثاني اسمحوا لي، كي قلت créatine ما تشربهاش ماشي ال quantité تاع الروتين تاع رمضان، تنقص quantité باش تقدر تريكوبيري. L'essentiel تعاود ترقد باش ال corps تاعك يروبوزي مع l'entraînement تاع الصباح، تعاود تنوض على 3، 3 اش دير؟ عندك خمس تمرات اللي حاجة جديدة شفتها، هذه information غادي نزيد نقولها لكم، بالك ما كنتوش تعرفوها، انا ما كنتش نعرفها. خمس تمرات يساوي l'énergie تاع وحده حبه banane، خمس تمرات égale une banane. L'essentiel تروح في السحور تتسحر ثلاث تمرات، عندك caséine، shaker تاع كازيين، هادي caséine، shaker تاع كازيين، flocons d'avoine كيما مداري طيب بانكيك تاعك flocons d'avoine، وما تنساش الماء. C'est bon، هذا هو هكا اللي تاكل باش تڨاردي la masse musculaire تاعك في رمضان. قبل ما نكمل الفيديو، انا درت غلطه في الفيديو اللي فات، قلت لكم كاين différence ما بين هذا وهذا، donc ما كاينش différence. على حسب شوقي الوهراني صح لي معلومه، شكرا من هذا الفيديو، صحيت خويا. différence ما بين هذا وهذا، هذا européen وهذا امريكا، وعلى حسب شوقي الوهراني qualité تاع الامريكان ناقصه par rapport l'européen، c'est tout. هيا j'espère que vous allez bien. ايوا، صحة فطوركم وصحة رمضانكم.